السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. قطر تعرضت لحملة ضغط كبيرة جدا انها تتنازل عن مبادئها وهويتها، نزل عن كل حاجة عشان كاس العالم، ورفضت ده بشدة. ولم يكن اكثر المتفائلين يتخيلوا انها ستصمد، ولو عملت كده كان في ناس كانها تبلعها ويقول لك النظام العالمي ويا عم تعمل ايه وهي عشان تنظم واحنا وضعنا. في ناس كده عايشه مكسوره وهتعيش مكسوره وما تتخيلش رفع الراس. عملت كل حاجه، رفضت كل حاجه ضد مبادئها جدا، عكس مثلا ما حصل مع منتخب ألمانيا اللي اتقلبت عليه بسبب تصرفه. العالم كله هاجمه حتى الألمان. كانوا يريدون العالم ان هذا المونديال يكون مونديال التطبيع بقى. العرب مضوا وعملوا وخانوا وركعوا وناموا نومة العازب وعملوا كل حاجة. كانوا متخيلين انه هيبقى بقى ايه، وعشان كده جيش الاحتلال دفع بكمية مراسلين وتغطية رهيبة جدا بقى. هنجبر الشعب القطري والشعوب العربية على كده. انقلب السحر على الساحر وتحول المونديال، مش بس العرب رفضوا، لا، تحول لمونديال فلسطين بامتياز. بقول لك لو هتقعد تعد المكاسب من هذا الكأس علينا بلا حصر. اعلام فلسطين سيطرت على كل حاجة واصبحت حديث العالم في قدر المبالغة ابدا. النهارده الشاعر الفلسطيني رائع تميم البرغوثي بيختتم كاس العالم بالكوفية الفلسطينية. تميم البرغوثي بيختم كاس العالم قصيدة عن كرة القدم في حفل نهائي كاس العالم 2022 في قطر. اعلام فلسطين في كل الماتشات بتترفع. رفض ومقاطعة لاعلام جيش الاحتلال. علم فلسطين كان جوه الملعب ورفعوا المنتخب المغربي في كل مناسبة، وده ازعج بشدة جيش الاحتلال. علم فلسطين كان بطلا زي ما المغاربة كانوا ابطال. جيش الاحتلال من كتر القهر اشتكى الملك المغرب. ازاي يا عم كده نبقى مطبعين معاك ولاعبتك ترفع علم فلسطين؟ ازاي بينا كل البزراميط ده ولاعبتك ترفع علم فلسطين؟ الملك قال لهم מלيش فيه، ده تصرف فردي، ده حسب ما בيقول الدبلوماسيين في جيش الاحتلال. אייל דוד, סגן שגריר ישראל במרוקו, בוקר טוב לך. בוקר טוב שרון, בוקר טוב ישי. ואנחנו רואים גם דגלי פלסטין, זה מתערבב, אז ליהודים יש איזו מערכת חצויה כאן. אז אני בתור הנציג הישראלי, אחד מהנציגים הישראלים פה, קיבלתי כל מיני שאלות לגבי באמת דגלי פלסטין, ואני חייב להגיד לכם שגם ביררתי עם החברים המרוקאים שלי, והבנתי שהדגל פלסטין, שגם מוצג במשחק נגד פורטוגל, זה יוזמה של אחד משחקני הנבחרת המרוקאית שמשחק בקבוצה סעודית. אז זו יוזמה אישית, זה לא מייצג את המרוקאים בגדול, ובכלל את היחסים הטובים. כן, רגע, כי אמרת חברתנו הטובה, והנבחרת מרוקו הצטלמה עם דגל פלסטין, אתה אומר, זאת לא הנחיה מהמלך. ממש לא, ממש לא, ואנחנו חוגגים עוד פחות משבועיים, אנחנו חוגגים 2 לחידוש היחסים בין ישראל למרוקו, זה 22 בדצמבר 2020, ואנחנו עושים פה ברבת, אנחנו עושים חגיגה גדולה, לציון המאורע. בשנתיים האלה היחסים בין ישראל ומרוקו התחממו בצורה ענקית. היו פה 8 ביקורי שרים מאז חידוש היחסים של 8 שרים מהממשלה הקודמת. אנחנו עכשיו נחכה לממשלה הנוכחית, ואני בטוח שהם כולם יגיעו אחד אחרי השני באמת לקדם את היחסים. הפוטנציאל הוא גדול בכל התחומים, ביטחון. لا الدنيا رايحة جاية بيننا وبينهم، لا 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 لا، مش ممكن تكون دي حالة فردية. لكن يوسفنا اقول لك انها حالة عامة، حالة عامة. سيبك من كلام الملك. فلسطين انتصرت في المونديال، واسرائيل اللي حاولت مرارا وتكرارا تستغل كرة القدم زي ما بتستغل كل شيء، فشلت كل مخططاتها في هذا المونديال، وده شيء نادر. وتعيش في صدمة كبيرة، وده شيء نادر. واعترفت بالهزيمة. نعم، هو مونديال فلسطين ونحن
هزمنا. במונדיאל לפני 16 שנה, שחקן גנאי בשם ג'ון פנסטיל הניף את דגל ישראל על המגרש. הפעם הדגל הפלסטיני היה זה שהתנופף על הדשא. היכן היה משרד החוץ והנרטיב הישראלי, והאם זירת ההסברה במונדיאל הזה נזנחה? אולי משרד החוץ וממשלת ישראל צריכים להפיק לקחים למונדיאל הבא. מראש היינו צריכים להבין שהולך להיות מונדיאל סופר פוליטי, ולכך היינו צריכים להיערך ברמה הכי משמעותית, דיסקרטית מול פיפ"א. כאן אין ספק שיש החמצה. قبل 16 سنة خلوا لاعب غاني يرفع علم إسرائيل في الملعب، لكن في مونديال قطر الهزيمة ساحقة ساحقة. هكذا يتحدث إعلام جيش الاحتلال عن تلك الهزيمة، ليست بكلماتي. מי שדווקא התקבלו בחום בקטר היו פלסטינים, עד כדי כך שיש מי שכינו את המונדיאל הזה המונדיאל הפלסטיני הראשון. אז האם ישראל פספסה משהו שהתרחש מתחת לפני השטח ברקע תהליכי הנורמליזציה והסכמי אברהם? הסכם עם איחוד האמירויות איננו מותנה במשא ומתן עם הפלסטינים. והאם בניגוד למה שמספרת לנו ממשלת ישראל, לעולם בעצם עדיין מאוד אכפת מהסוגיה הפלסטינית? ده بلسانهم المونديال فلسطيني وفشل التطبيع. هتقول لي وفي ناس بقى يعني بيصيبوني بغصة، وحقيقة ببقى عندهم كره حقيقي لأي وحدة ولأي مشهد ولأي تنظير ويقعد يقول كلام بزراميط، شيء مؤسف حقيقة. مش هذكر حد بأسامي. لا وانتوا بتحولوه اسلام وبتحولوه فلسطين، وليه الرياضة تتعمل كده؟ هو احنا اللي بنعمل رياضة كده؟ احنا اللي عملناها كده؟ ده احنا الأول مرة ننجح في مشهد. وبعدين قلت لحضراتكم تذكروا ان اللي فتح الفتحة دي العالم الغربي لما سيس الكرة تسييس غير مسبوق. انا بكلمك على ارض الواقع، كان في حرب كبيرة جدا ضد تسييس الكرة كان بيعملها الاتحاد الدولي الفيفا، حرب كبيرة جدا، لكن تحت الضغوط الغربية اتفتحت الحكاية وبقت بزرامطية، والكل يتصور بعلم اوكرانيا ويعملوا معرفش ايه وعايزين يخلوا قضية السيكو سيكو قضية. مين بقى؟ مين اللي عمل كده؟ مين اللي فتح الفتحة؟ اهي ردت في صدرهم. العالم اصبح يتحدث عن قضية فلسطين، وبقى مهتم بتلك القضية اللي حاولوا الاصدقاء قبل الاعداء انه يخلصوا عليها. عشان كده كانت الصدمة في اعلام جيش الاحتلال. מי שדווקא התקבלו בחום בקטר היו פלסטינים, עד כדי כך שיש מי שכינו את המונדיאל הזה המונדיאל הפלסטיני הראשון. אז האם ישראל פספסה משהו שהתרחש מתחת לפני השטח ברקע תהליכי הנורמליזציה והסכמי אברהם? הסכם עם איחוד האמירויות איננו מותנה במשא ומתן עם הפלסטינים. והאם בניגוד למה שמספרת לנו ממשלת ישראל, לעולם בעצם עדיין מאוד אכפת מהסוגיה הפלסטינית? وده واحد من الدروس والعبر التي لا تنتهي. ما ضاع حق وراءه مطالب. ما ضاع حق. ما قدرناش نخلي كاس الامم الافريقيه اللي في مصر كاس فلسطين. ربك يسخر قطر في كاس العالم تبقى كاس فلسطين. ربك كل مطلوب منك ايه؟ الثبات. كل اللي مطلوب انك تؤدي كل ما عليك. دي درس من الدروس. القضيه الفلسطينيه مثال. كل اللي مطلوب انك تأدي عليك اللي ما عليك وتثبت. عشان كده دايما الدعاء لازم يكون اللهم ثبت اقدامنا. ثبات ده من عند ربنا. النتيجه مالكش فيها. دي خلاصه التجارب والحكايات وحقيقه والاختبارات.
النتيجة مالكش فيها، لكن انك تموت وانت على درب ما تؤمن به، بسبب ان كاس العالم بقى كاس فلسطين، واهتمام العالم بقى، شوف هو ده بلسانهم اهو، قضيه فلسطين ما زالت تشغل العالم. حاولوا تشويه لعيبه المغرب في اعلام جيش الاحتلال. لا مش في اعلام جيش الاحتلال بس، في كل الاعلام، على راسه الالمان للاسف الشديد. قناه المانيه قالت لك دول ده لعيبه المغرب بيرفعوا ايديهم نفس رفع داعش، دول دواعش. جنون ما بعده جنون، والله وصفوا كده، قال لك دول دواعش. الالمان يعني في حاله رهيبه جدا هم كمان. ما تقدرش تفرق بين الالمان في هذا الجزء. حقيقه تشعر انه ايه يعني، بعد هتلر عملوا لهم عمل تحت بتاعه نمله. قال لك ده في لعيبه المغرب دول دواعش. ليه بقى يا معلم؟ قال لك دول رافعين ايديهم زي داعش. Der marokkanischen Fußballnationalmannschaft sorgt unterdessen für Irritation. Auf dem Bild posieren nämlich 3 Spieler mit der marokkanischen Fahne, winkeln ihre Arme an und strecken ihren rechten Zeigefinger nach oben. Das ist ein Gruß, السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.